ما تشوف انت موقف العراق بعد سقوط نظام بشار الاسد؟ يعني متزن. جدا. حذر. جدا. مو كلش رايح زايد. جداً. ولا كلش جدا جدا. جيد. انا بالعكس احترم هذا الشيء. يعني هذا الموقف مرضي بالنسبة لك؟ طب انا من قلت هاي دا احذر، دا احذر، لا كافي تهور، كافي تهور، خلينا نهتم بس ببلدنا الخاطر الله. احنا ما لنا علاقة بالاخرين. بس هذا الشعب المسكين خلينا ندير بالنا عليه، خلينا ندير، كل احترامي للفلسطينيين وكل احترامي للاخوة اللبنانيين وللجميع، بس احنا شعبنا اولى بهاي الفلوس. احنا شعبنا اولى بفلوسه. احنا لا نظل نتبرع يمين وشمال. ما حد يتبرع لنا من كنا بحاجة لاحد، ما حد يتبرع لنا بشيء، ولا واحد يتبرع، كانوا يطبعون علينا ويضحكون علينا. مو هاي الدول، غير دول، بس بالاخير ما حد وقف ويانا، اللي وقف ويانا احنا بس. فاحنا خلينا ببلدنا، لا حد يقول لي امه عربية وما امه عربية والحكي هذا اللي ما يوكل خبز. ماكو امه عربية، اكو دول وكل دولة لها حدود، خلينا نحافظ على حدودنا. اكو امه عربية وجامعة عربية، خلي يروحون جامعه عربية، خليني ساكت. جامعه عربية.